كانت بداية أول مشروع بدأت فيه كان ورشة تصليح الراديترات، وكان رأس ماله حوالي 80,000 ريال، وكان معي شريك ابن خالي كان 40 عليه و40 عليه. وهالمحل اثنين سوى محل راديترات مترين في 3 في كيلو 8 في جدة، وأتوقع أنه إلى الآن موجود. نعم. شارك معه ولد ابن خال في نفس السن تقريبا، يمكن ماجد أكبر، وبعدين توظف في الدمام. خلوا مركز الراديترات أو ورشة الراديترات الماجد. صار ماجد يعني يشغل الراديترات بعمال ويستفيد منها ماديا في سيارته وفي أصدقائه وفي أموره، وبعضهم حافظ على الدراسة. أنت بذيك الفترة كنت بجدة؟ أنا كنت في جدة في هذاك الوقت؟ في ذاك كنت رتبتي نقيب في الحرس الملكي. ممتاز. كم مرة غيرت الراديتر مجانا؟ عنده؟ أي. ولا مرة. لازم تدفع مقدم، ما تدفع مقدم ولا ما يغير. لازم بيد فارس. أول بأول. شاركنا واشتغلنا سنة أنا وهو في المشروع. السنة هذه كانت خسارة. بعد السنة اجتمعنا فقلت له يا وليد المشروع خسران، لازم يبغى دعم منا عشان يوقف على نفسه. فقال ما عندي دعم، خلاص أنا وصل هنا اللي عندي خلص. طيب إيش الحل؟ قال الحل نبيع المشروع. قلت له المشروع خسران ما حد حيشتري. قال لي والله نخسر قد ما نخسر ونطلع من المشروع هذا، المشروع هذا ما منه فايدة، وحنا كذا ماشيين نصرف وما لنا عارفين ايش نهايتنا، وانا اللي عندي خلص اساسا، فمن فين اجيب؟ قدمنا على اعلان انه المشروع للبيع، فجانا في زبون ب40,000 انه يشتري المشروع ذا منه ب40,000. وافق وليد قال لي نبيع المشروع ب40,000. قلت له اطلب 20 وتطلب 20. فهذه خساره كبيره علينا يا وليد. قال حاولت في شتى الطرق، رفض انه يستمر في المشروع. فقلت له طيب ايش رايك؟ انت كم دفعت؟ 40,000. انا حديك 40,000 باقساط وخليني انا في المشروع، ما نبغى نبيعه. قال لي انا خايف عليك انت حتخسر. قلت له خليني انا وحدي. فعلا سويت له شيكات انه كل شهر ادفع له مبلغ لحد ما اغلق له 40,000 حقته اللي دفعها، وانا اخذت المشروع. فعلا اخذت المشروع، استمريت في المشروع حوالي يمكن 3 شهور. عدلت بعض التعديلات في المشروع، عدلت في الواجهه اشياء، رجع المشروع بالفائده. الظروف ساعدتني فيه كثير. صار المشروع غيرت الموقع حق الورشه، كنا وسط ورش، فغيرت الورشه على ورشه في الزاويه. سبحان الله يعني هل الخير. اول شهر كسبت فيه 25,000، احس اني ملكت الارض وما عليها. اي والله. فكلمت وليد قلت له الاتفاق اللي بيننا ان اديك كل شهر 5,000، انا بديك 20,000 نص المبلغ حقك. قال لي ايش صار؟ قلت له المشروع كسب. قال لي ايش سويت؟ فهمت، تعال شوف. وريته قلت له ارجع، رفض. قال لي خلاص الله يرزقك بس رجع لي حقي وجزاك الله خير. الشهر الثاني كسبت 35,000، رجعت الوليد 20,000 الثانية 40 في خلال شهرين طلعت وليد من المشروع. فكان هذا الحمد لله بداية انطلاقتي في الأعمال التجارية. طبعا الورشة هذه استمرت معي إلى أن صارت 10 فروع. طبعا وزعنا فروع بريدة وفي الرياض وفي الجيزان في الدواسر في خميس مشيط، توسعنا في فرعين في جدة. المشروع الحمد لله بدأ يشتغل وبدأ له مردود كبير. فتحنا 10 فروع في الراديترات. بعد كذا بدأت الفكرة عندي إنه يصير مصنع، وقدمت على وزارة الصناعة وأخذت ترخيص مصنع، والحمد لله انشأنا مصنع واشتغلنا في صناعة الراديتير. وكان مصنع بسيط جدا، يعني إنتاج ضعيف، يا دوب ننتج للورش حقتنا. الآن الحمد لله مصنع كبير وينتج